ايوا اجي البنات نديرو واحد الكيكه سريعه، كيكة ديال السي محمد. هنا راه درت الحامض، ماشي الحامض، الشي المقشر محكوك، وغنديرو كاس ديال الحليب وغنديرو كاس ديال سنيده. يلا خوي. وهنا البنات الزيت كاس ما عامرش، هنا جوج ديال الخمارات، وهنا خمارة بيضاء، وهنا 4 د البيضات. يلا سيمو، برافو. ودرنا 4 د البيضات وغادي نخلطوه بالطراب. ودابا البنات فاش خلطنا داك البيض مزيان غادي نحاول نعبر معكم الطحين. غنديرو معلقه جوج وغنخلط مزيان نشوف واش خاصها ولا لا. يلا سيمو. غنزيدو البنات المعلقة الثالثة والمعلقه الرابعة وغنخلطو ونشوف. شوفوا البنات صافي دابا راه زدت فيها جوج معلقات، يعني درنا 6 المعلقات ديال الطحين. شوف فاش كتبقى هكا تهبط ما كتقطع، صافي راه صافي. شفتوا؟ صافي البنات جبت هذا ال moule درت فيه الزيت والطحين وغادي ندير فيه الخليط ديالنا. بسم الله. ايوا صافي سخونة. ايوا صافي البنات هي وجدات، اجي ضرب عليها شوية شوفها واش تقلع. ضرب يلا ضرب. عين يلا. انا عرفت باغي يدير كيما وصافي صافي. صافي. ندير. لا لا لا، شفتوا عاد راه حنا ضاع عندنا الفران. شوفوا انا كنت كيسحب لي كنصور، هو ما كانش يصور. شوفوا ما حدو سخونة البنات، درت ال confiture ديال ال fraise وزينوا ديك الساعات باش ما بغيتو. انا لقيت شوية كاوكاو ودرتوها. ها حب الملوك، صحات لي المعلومة، قالت لي ال confiture ديال حب الملوك. صافي البنات ها نتوما. ايوا صافي البنات هذا هو الشكل النهائي ديالها. شوفوا كيفاش كتجي. عرفتوا راه طفلنا الفران لان لقينا مشكل ديال عندنا في الفران، يعني داكشي علاش ما طلعتش مزيان. ها اما شوفوا ها انتم واعرة. نتسناو نقسمها معكم. بسم الله. وعاد عرفتوا ال potager راه ضربوا دور بالحوايج. شو مازال عاد غنصايب باستيه. هانتوما بسم الله. سخونة. شوفوا البنات شفتوا سخونة، هانتوما كتجي هشيشه وواعره، باقا سخونة. غنخليها تبرد انا نرجعوها وغنمشي نقاد داكشي. يلا المهم شفتوا اسهل حاجة ديال الكيكه ممكن ديروها دغيا تصدق لكم، اللي ما كتصدقلوش غتصدقلوها. هانتوما.